السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. وفيديو النهاردة هنتكلم على إزاي نحول الجوجل بلاي ستور إلى النايت مود أو الدارك مود أو الدارك سيم. إيه هو الدارك سيم أو النايت مود أو السيم المظلم أو الغامق؟ ليه بنعمل الدارك مود أو الدارك سيم؟ أول حاجة، اللون الأبيض بيسبب إجهاد للعين. تاني حاجة، بيستهلك البطارية. طب ليه بيستهلك البطارية؟ لأن البكسل بتبقى منورة على الآخر. هنفتح أول حاجة الجوجل بلاي، ندوس على الثلاث نقط اللي فوق بعضيهم دول، ونفتح settings، وبعد كده نخش على السيم اللي هو اللايت، نحطه على الدارك مود، وبكده نكون حولنا البلاي ستور إلى الدارك مود أو النايت مود. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص النهاردة، ويا ريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم.